الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة الميمونة وإخواني الكرام، إنه من دواعي حقا ومن غبطة ومن إنعام خالقي على أن أحضر مثل هذه المسابقة المباركة لألقي خطبة وجيزة حول موضوع دور العلماء في إصلاح المجتمع. أيها المستمعون الكرام، هذا الأمر لا يخفى على كل من تأمل نصوص الكتاب والسنة وجال ببصره في سيرة العلماء الربانيين الذين هم المصابيح المضيئة للناس، وهم النجوم الساطعة الدالون على الطريق المستقيم في ظلمات الدنيا. لاح له أن دور العلماء دور ذهبي في المجتمعات، وفي الحقيقة ليس لي أن أدرك عدد دورهم بسبب الكثرة، لكني أحاول أن أذكر أهم أمورهم في إصلاح المجتمع في عصرنا الحاضر. إخواني الكرام، لهم دور مضيء في تقدم المجتمع، بحيث إذا تنزل النوازل بالناس والأحداث الكبرى التي تجري في العالم تكبن جبا ضبابيا كثيفا عند كثير من الناس، والناس يضطربون بسببه، فالعلماء يضيئون للناس بعلومهم الشرعية طرق الحياة السعيدة الآمنة، لأن العلماء لا ينفعون أنفسهم فقط، إنما ينفعون غيرهم، بحيث يرشدونهم إرشادا كاملا ويوصلونهم إلى ربهم عز وجل. كما قال أحمد بن حنبل: الناس إلى العلم أحوج منهم إلى الطعام والشراب، لأنهم يحتاجون إليهما في اليوم مرة أو مرتين، ولكن حاجتهم إلى العلم والعلماء بعدد أنفاسهم. وهم العلماء الذين يعيدون للمجتمعات البشرية شأنها المفقود وعزها المسبوق، وهم الذين يحيون الأمة الميتة ويوقظون أبطالها النائمين وشجعانها الغافلين، ويعالجون القلوب الجريحة ويداوون الصدور المكلومة. بل لهم دور مهم ردعا عن كل فعل شنيع وبغي وفساد ووقاحة وشراسة، ويبذلون قصارى جهودهم ليلا ونهارا لإصلاح المجتمع، وينقذونه من براثن الكفار واليهود والنصارى بأن يكونوا لهم جنادل ثوابت في مواجهتهم. وهم الذين يزلزلون بعلومهم كيان الكفر وبنيان الزنادقة، وترتج بأصواتهم قصور الجبابرة. إخواني الكرام، لهم دور مضيء في بيان الحق وتبليغ الناس ونصح الناس والأحكام الشرعية من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. هذا من واجبات العلماء، إذ أنهم يأمرون الناس بالمعروف وينهون عن المنكر وينصحون ولاة الأمور، كما قال الله عز وجل: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. لهم دور مضيء في بيان الحق، لهم دور مضيء في إفتاء الناس، لهم دور مضيء في تعليم الناس ما يحتاجون إليه من علوم الكتاب والسنة وتزكيتهم، كما قال الله: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وفي ذلك يقول الإمام ابن القيم الجوزية رحمه الله: العالم الذي قد عرف السنة والحلال والحرام وطرق الخير والشر، فمخالطته بالناس وتعليمهم ونصحهم في دينهم أفضل من اعتزاله وتفريغ وقته للصلاة وقراءته القرآن. إخوتي في الله، لهم دور مضيء في إفتاء الناس وبيان الأحكام الشرعية فيما تصعب المسائل عليهم في حياتهم، لقوله عز وجل: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. إخواني الكرام، لهم دور مضيء في إرشاد الفتن، والفتن من مهلكات الأمم، تحتاج إلى رجال عظام ذوي علوم كالجبال، لأن الفتن كما يقال إذا أقبلت عرفها كل عالم، وإذا أدبرت أدركها كل جاهل، فمن يعرف الفتن ويميزها؟ وهم العلماء.
وهم العلماء. لذا قال الإمام ابن القيم الجوزية رحمه الله: إن هذه الأمة أكمل الأمم، وخير أمة أخرجت للناس، فجعل الله العلماء فيها. كلما هلك عالم خلفه عالم، لئلا تطمس معالم الدين وتخفى أعلامه. وكان بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء، وعلماء هذه الأمة كالأنبياء في بني إسرائيل. وعصارة كلامي أن العلماء هم حراس العقيدة وحماة الدين، ويذودون عن الدين ويردون شبهات المعترضين والطاعنين في الإسلام، وهم حملة الدين وورثة الأنبياء. لا يستغني من العلماء إلا من استغنى عن الدين. فالعلماء هم قلوب للمجتمعات البشرية ونباريس من ضياء له وللأجيال القادمة التي ستأتي في المستقبل. لا أريد إطالة الكلام وأعود إلى مسك الختام، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا. المتسابق القادم محمد